طلتك من طلت خيول الإمارات، ولا أنت أصلا من مرابطها للسيف، كحيلة تلعب على قرع طبلات، وسط البني ما كنا هلا قمر صيف. شيخه وبنت شيوخ مجد وسلالات، ميرش مخيا بنت بهاجة الضيف، ميرش مخيا بنت بهاجة الضيف. قناة بندر العتيبي. طلتك من طلت خيول الإمارات، ولا أنت أصلا من مرابطها للسيف، كحيلة تلعب على قرع طبلات، وسط البني ما كنا هلا قمر صيف. شيخه وبنت شيوخ مجد وسلالات، ميرش مخيا بنت بهاجة الضيف، ميزك ربي بالحلايا وبالذات، تجمعت لك لين جاتك على الكيف، إن قالوا النار تجيهم حزازات، متميزة عنهم بزينة توصيف. النفس خفت بجك كل ما جات، والياحة كدر البكارة سواليف، أميرة بالخلق قبل الكنايات، وأميرة بالزين صدق ما هو زيف، جدانها فالترك سووا فضاعات، بالسيف الأملح لين قفوا منازيف، تزين في وصفك جزيلات الأبيات، مثل السما لازم بألوانها الطيف، تستاهلين يا مدللة الأخوات، ما قلتها إلا من خلوج مواليف، بحب خلانه وهاليه بسكات، اليا هرج هرج كرامة وتشريف، طلتك من طلت خيول الإمارات، ولا أنت أصلا من مرابطها للسيف، طلتك من طلت خيول الإمارات، ولا أنت أصلا من مرابطها للسيف، كحيلة تلعب على قرع طبلات، وسط البني ما كنا هلا قمر صيف. شيخه وبنت شيوخ مجد وسلالات، ميرش مخيا بنت بهاجة الضيف، ميزك ربي بالحلايا وبالذات، تجمعت لك لين جاتك على الكيف، إن قالوا النار تجيهم حزازات، متميزة عنهم بزينة توصيف. النفس خفت بجك كل ما جات، والياحة كدر البكارة سواليف، أميرة بالخلق قبل الكنايات، وأميرة بالزين صدق ما هو زيف، جدانها فالترك سووا فضاعات، بالسيف الأملح لين قفوا منازيف، تزين في وصفك جزيلات الأبيات، مثل السما لازم بألوانها الطيف، تستاهلين يا مدللة الأخوات، ما قلتها إلا من خروج مواليف، بحب خلانه وهاليه بسكات، اليا هرج هرج كرامة وتشريف، طلتك من طلت خيول الإمارات، ولا أنت أصلا من مرابطها للسيف. بندر العتيبي.